بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ما شاء الله ما شاء الله. الله يزيدك. اللهم زد. بارك الله في عمرك. أحسنت وجهك. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. اللهم زد فضلا اللهم زد. أحسنت وجهك أحسنت وجهك. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. سبحان الله سبحان الله. وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ أحسنت وجهك أحسن الجميل. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق. والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد. بارك الله في صوتك. بسم الله الرحمن الرحيم. وجوه يومئذ
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله اللهم زد وجل احسنت وجل ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة الله كلا سبحان الله سبحان الله كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله إلى ربك يومئذ المساق سبحان الله ما شاء الله اللهم زد كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق سبحان الله ما شاء الله كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت بارك الله في صوتك يا استاذ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله اللهم زد سبحان الله فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى سبحان الله ما شاء الله جميل أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله أيحسب الإنسان أن يترك سدى ما شاء الله ألم يكن نطفة من مني يمنى ما شاء الله ما شاء الله ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى سبحان الله ما شاء الله
أليس ذلك بقادر أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى ما شاء الله ما شاء الله. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس أحسنت وجهك. الله يبارك فيك. بارك الله فيك يا أستاذ. كمال يا أستاذ كمال ما شاء الله. اللهم زد. أليس ذلك بقادر أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى ما شاء الله. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ما شاء الله. ألم يكن نطفة الله ألم يكن نطفة سبحان الله ما شاء الله. ألم يكن نطفة من مني يمنى سبحان الله ما شاء الله. ألم يكن نطفة من مني يمنى ولم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بسم الله الرحمن الرحيم إذا اللهم أحسنت وجهك. الله يبارك فيك. بارك الله فيك. بسم الله الرحمن ما شاء الله. إذا السماء انفطرت ما شاء الله. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء
ما اعرفش. لك يا استاذ. وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها الإنسان ما غرك ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك ما شاء الله ما شاء الله. في أي صورة ما شاء ركبك. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك الله بارك فيك. كريم. بارك الله. في أي صورة ما شاء ركبك. سبحان الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله. ما شاء الله جزاكم الله خير.